اليوم غنمشيو نشوفوا واحد المدينة جديده. فقرة استراحة. شوفوا ال gas station ديالهم كيفاش عاملة. كاميون في وسط المحل. شنو كاين هنا؟ هادي بلاصة الساندويتشات، الماكينة ديال التورتية ديال الخبز، هادي بلاصة اللي كيعدلوا الشلايط، هادي بلاصة ديال المشروبات. نخلي شي واحد من هادو. حرات لي شنو نختار اخا دابا. ما عرفتش شنو خاصني نجرب. هو الاولاني. Thank you. نديو شلاضة نتغداو بها. جميلة لي غدي شلاضة. بلاصة قهوة دا، بلاصة قهوة عاملين هاد البلاصة، عاملين فيها الحلو. احسن pompe l'essence اللي وقعت لي في حياتي لحد الساعة. دخلنا نشريو غير قهوة، خرجنا في قهوة والشلاضة وال dessert قلت لكم ديك البلاصة ماشي ديال l'essence. شيبس، بايطات. نجربوا هاد ال dessert هو الاولاني. What do you think? Very good. هادي بلاصة فين وقفنا نتغداو. هاد البلاصة مبقاتش خدامة، كانوا كيعملوا فيها l'essence شحال هادي، دابا كتبان مهجور. الشلاضة للغداء، الغداء من تكساس. عاد وصلنا للوطيل، نريحوا شي حاجة ونخرج نمشي نشوفوا المدينة ديال هوستون كيفاش عامل، وغدا في الصباح ان شاء الله نبداو الزيارة ديال بارتلاند. هذا هو لوطيل فين غنجوزو هاد يومين. مرحبا بنا وبكم في مدينة هيوستن، ال centre ديال هيوستن. جبرنا هاد البلاصة هادي، كيعملوا باربيكيو هنايا في تكساس، والبكري كيتقطع. انا جبت ال beef وال sausage وكيعطيوك معاه جوج ديال ال sides. ميلوني عملت ال beef وال turkey، شي كيبان واعر. كيف داك داكشي؟ Good. That's good. بسم الله. Sausage. شي واعر، وفوق هادشي كامل كيعطيوك la glace water. هادشي واعر. دراري، صباح الخير. النهار الثاني في مدينة هيوستن، غنمشي نشوفوا l'appartement الاولاني هذا النهار. الدخلة ديال هاد العمارة هادي، هادي البلاصة اذا بغيتي تجي تريح، عندهم قهوة هنايا. كل appartement عندها التراسه على برا، عندهم التلفازه، وبرا كاين piscine. هادي الدخلة ديال l'appartement، طان نص الدار. هادي cuisine هنايا، هادي la salle de bain. طان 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 طان. هذا البيت الاولاني. L'appartement هادي فيها جوج بيوت، والبيت الثاني كاين هنا. طان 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 طان. كاين بلاكار هنايا و la salle de bain كاين هنا. Here, and you have a safe. ديال بلاصة د la piscine. باقيلا نرحلو لهيوستن والسال. دي بلاصة ديال ال sport، حتى هي جات كطلع على la piscine. عاود عندهم التلفازه هنايا، الموسيقى الا بغيتي تسمع الموسيقى هكذا. جوج بيوتا ديال فهاد العمارة هذه اللي شفنا، جوج بيوتا كيعملوا تقريبا 2 مليون و600. ساعة الغداء الداير. رجعنا عند chicken. بسم الله. ها كيف غناكل هادشي دابا؟ نرجعوا نيويورك، نرجعوا لناصر. هادي l'appartement الثاني اللي غنشوفو اليوم. هادي بلاصة دابا تجي تريح هنايا اذا عندك الخدمة ولا بغيتي تجلس تمنطر لي مع راسك. كطلع على ال centre ديال هيوستن. ديكور حمق مرة عندهم هاد العمارة. عندهم الصالون هنايا، التلفازه، كاين صالون اخر، كاين هاد الجهة هادي. If you need it, as well as if you wanted to do some dining or hangout space up here. Yeah. Cool. حتى هادي ديال الخدمة عاون، وهادي اذا عندك شي اجتماع ولا شي حاجة بغيتي تريزيرفي هاد la salle هادي. هذا السطح الا بغيتي تجي تريح هنايا عاود، عندهم la piscine من جهة اخرى، ونفس الشيء عندهم تطليله حانطه عاود على مدينة كاملة. هاد العمارة هادي باقي جديده، كملوا واحد la piscine، هاد la piscine كملوا، وهاد la piscine باقي ما كملوا. هنا كاين بلاصة باربيكيو كذا، بغيتي تجي طيب، كراسة هنا ديال la piscine. شي زاك واحدة بلاصة ديال الباربيكيو، كاين هنايا قصبور وكذا اذا بغيتي تستعملو الطياب ديالك. هادي الجهة اخرى د العمارة، هاد العمارة هادي ديالهم عاود باقي ما تكملاتش، باقي كيبنيو فيها. المهم هاد الجهة هادي عندهم ال parc وعندهم الواد. عندي بلاصة ديال la salle. طن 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 طن. هادشي كيبان moderne عاود تا هو. داك. Every time I step out here, I just get scared. I didn't realize I was scared of heights until coming to here. هادي بلاصة السينما، خصك تريزيرفيها والسنة. هادي الدخلة ديال l'appartement. L'appartement واعرة، ولكن المشكل ديالها غالية شي حاجة. هادي باقيلا كتعمل 4600 للشهر. Appartement كبيرة، عندها تطليلة حامقة مرة على parc، الجيجان كبارين، عرفتي الضو د النهار ما تسخاش تخرج من تما، كطلل من جهة اخرى عاود على parc. عندها بلاصة ديال الكوزينة كبيره، من هنايا كطلل على الواد وعلى parc. تصحيح في الثمن، ديك l'appartement الثانية كنت قلت لكم 4600 دولار كتعمل لنا الشهر، خطيت في الثمن ديال هاد بصح كتعمل 6 مليون و600 الشهر. الى اللقاء. ميلاني مشات تجيب قهوة من بلاصة اخرى. مريحين هنا، جينا نفطروا. حان وقت العودة إلى نيويورك. غنخليو الطوموبيل، نرجعو الطوموبيل من بلاصتها ونمشي نشبرو الطيار. دراري، لقد عدنا الى مدينة نيويورك. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله. Adiós. See you in the next one. Bye, guys.